السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تكون بخير وجدتكم بفيديو جديد من قناتكم كلاش إيجيبت. وبأول هجمة مهجوم على الأخ فارس من رقم 2، ويعني هجمة جاب العيد فيها. اللي هجم علينا من كلان جدا سهل. أنا تاون 9 ماكس، خصمي تاون 8 شبه ماكس. وبدأ بالهجوم، يعني نزل اللافا عشان يعني يحافظ يتاخد الدمج من عشان التنين. يحاول يجيب نجمة لكن فشل ذريع. يحط الفريز، سايب الانفيرنو ويحط الفريز فوق الوزر تاور. فراح أبدأ، يعني الحلقة دي ممكن تكون 4 دقايق أو 3 دقايق و50 ثانية، وفيها هجمات راح ننشر يعني هجماتنا، هجمات هجمينها يعني. وجاب العيد، جاب 27% على رقم 1 عندنا. ونبدأ بالهجمة الثانية من لكلاننا احنا، اللي هي اللي هي آه اللي هي سيبك من الهجمة دلوقتي. أحب أشكركم يا شباب، قربنا نوصل 700 مشترك، ألف شكر. ونبدأ بهجمتي. أول هجمة في الكلان موجودة، يعني هجمها. شوف أنا تاون 8 أو تاون 9 ماكس، ما عدا برجين ويزرد وبرجين أرشر وإيرس ويبر. لكن هو يعني مظلومين جدا في الحرب دي، لكن الدنيا حظوظ ولازم نستغل الفرصة. فزي ما شايفين نزلت 2 رعد هنا و2 رعد هنا، واحد زلزال وواحد زلزال، نزل واحد زلزال وواحد كده. وأتمنى أن تطبقوه حتى لو تاون، يعني كده نزلت الملك من هنا والملك من هنا عشان الملك عفوا عشان يعملوا تنظيف للأماكن عشان التانيين ما يسطحوش أو يلفوش. وبدأت بالهجوم قرية جدا سهلة زي ما انتم شايفين. باقي ضربة واحدة بس كنت نزلت التنين، نزلت هذا، خفت للتنانين تلف ونخسر الهجمة بسبب انني استهترت بالخصم. ويعني زي ما انتم شايفين باقي 2 تنين نزلتهمش، واكتر من 6 تنانين. 6 تنانين ما نزلتهمش فاضلين. الهجمة الثانية من محمود السعداتي، هجم 2 رعد وواحد زلزال، دمر صاروخ نفس طريقتي، لكن هو تاون 8 على تاون 8. عمل نظام تنظيف للأماكن عشان التنانين ما تلفش، ونزل في الوسط عشان تدخل التنانين للداخل للاير ديفنس وللبيت. نزل ريس بيل عشان يدمج، عشان يعني يدمج الصواريخ. وبالفعل قضى على الصواريخ ضربة، بالفعل قضى على جميع الصواريخ الجوية الاير ديفنس. ويعتبر كده مسح القرية 100%، عبارة عن باقي شوية تنظيف. أتمنى أنتوا تضغطوا لايك للفيديو وانتظرونا في حلقات قادمة، وأشكركم. مع السلامة.